عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 702 وننهي بها هذه الحلقات المؤلمة عن موضوع الطهارة أو النجاسة أو الرجس عند المحمديين، وديت الحلقة الأخيرة عن الأزهر والقذارة. طبعا هنذكر بقى يا أيها الذين آمنوا من الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون، كذلك جعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون ويجعلوا الرجس على الذين لا يعقلون. وإذا كان هناك بقى معهد أو مركز علمي متخصص في الرجس العقيدي، لابد أن ينعكس هذا الرجس العقيدي عليه هو رجسا ماديا أو قذارة. فالأزهر يعني احتفظ بكل الموجود وحافظ عليه، يعني من الرجس العقيدي المنتشر. وكان بيعبر طبعا، هو كان بدأ بالرجس الشيعي، وبعدين منع وأوقف في العصر الأيوبي، ثم عاد إلى العمل في العصر المملوكي واستمر إلى العصر العثماني وحتى هذا العصر. هنا بقى السؤال، يعني إلى متى تأثر أو إلى أي مدى تأثر الأزهر بالقذارة المادية؟ احنا هناخد مما قاله العلامة أحمد أمين. أحمد أمين ذكر عمل كتاب عن حياته، وهو يقول في بداية القرن العشرين عن طب الأزهريين ومقيمين في داخل الأزهر اللي هم يسمون المجاورين. كان في ناس بتسكن داخل الأزهر بيسموا مجاورين، وينفق عليهم من الرواتب من الأوقاف المقامة على الأزهر. ولك المجاورون في الأزهر قل أن يتعهدوا بيوتهم بالتنظيف. ومن الأمثال التي كانت منتشرة بين الأزهريين قولهم العلم زبال، يعنون أن العلم لا يلائم المظاهر النظيفة، وأنا مذهب القذرين الذين يشبهون في قذارتهم الزبالين. وشاع من القائلين أن من الأزهر ينتشر الجرب. ده كله كان في أوائل القرن العشرين. وفي موضع آخر من كتاب أحمد يقول وكان شيئا عند القاهرين أن منشأ مرض الجرب هو الجامع الأزهر لكثرة ما فيه من الأتربة والقمل والبق. وارتبطت محاولات تطوير الأزهر والقاضي بالهجوم على التصوف والصوفية من داخل وزارة التصوف مسيطرة على المستعمرات أخرى غير الأزهر ومنها المساجد وإلى آخره. طبعا احنا قلنا بقى، يعني الله سبحانه وتعالى ذكر في آية 90 وفي من سورة المائدة والآية 30 من سورة الحج، يعني أمر باجتناب الأوثان وأمر باجتناب الأنصاب. يقول أحمد أمين في قصة حياته وهو طفل: وحدثت مرة أن أخذني والدي إلى المسجد بجوار بيتنا ليصلي ولم يكن بالمسجد غيرنا، وذهبنا المضاء ليتوضأ، والمضاء حوض ماء نحو 3 في 3 يملأ بالماء من حين لآخر، وفي العادة يملأ من بئر بجانبه عليه بكرة وعلق فيه حبل في طرفيه دلوان، ينزل أحدهما فارغا وصعد الآخر ملآن، ومن أراد أن يتوضأ من المضاء جمع الماء بين كفيه وغسل وجهه ويديه ثم يعود الماء إلى المضاء بعد الغسل كما أخذ. يعني إذا بقى، يعني الحاجة اللي اتوضى منها بترجع تاني للمضاء اللي هي للبير اللي هو ماء. وكانت هذه المضاء مصدر بلاء كبير، فقد يتوضأ المريض بمرض معدم كالرمد ونحو فتلوث الماء ويعدي الصحيح، هذا في قدرته. فالمتوضأ يغسل وجهه بعد أن غسل من قبله رجليه. ولكن الاعتقاد الديني يغطي كل هذه العيوب والأخطار. فلما دخل القاهرة نظام جري الماء في الأنابيب والحنفيات لم تعد حاجة إلى الميضاء، ولذلك كان ما أخذ على الشيخ محمد عبده وعيب عليه أن أبطل ميضاءة الأزهر وأحل محلها الحنفيات. الإمام محمد عبده رحمه الله كان يعني إماما مجتهدا، وهو أستاذنا، يعني برغم الفارق بين يعني في المدة بيننا وبينه، هو هنا بقى يصلح في كل حاجة. ومن ضمنها قال لك مفيش حكاية الميضاءة ديت البير اللي انتوا تاخدوا منه وتحطوا إلى آخره، لا، فراح مدخل الحنفيات والأنابيب. فاعترضوا عليه أنهم يقدسون النجاسة. يقول لك وعيب عليه أنه أبطل ميضاءة الأزهر وأحل محلها الحنفيات. يقول ابن أحمد أمين: وكذلك يألف الناس القديم الضار ويكرهون الجديد النافع ويدخلون في الدين
ما ليس في الدين. يعني الدين الإسلامي نظيف، طهارة، لكن أصبح الدين بتاعهم دين وساخة، وبالتالي بقى لما واحد يحاول يشيل الوساخة يعترضوا عليه. يعني إذا كان من أسباب ثورة الأزهريين على شيخ محمد عبده أنه حرمهم من الميضاءة التي اكتسبت بقذارتها مظهرا دينيا. وهنذكر برضو بأن يعني واحد من زملاء الشيخ محمد عبده يعني بيقول له: أنت ليه بتعترض على المناهج والكتب وبتاع ده؟ أنت يعني تعلمت وبقيت أنت أحسن واحد فينا فيها. فقال له: يعني أنا لازلت أوسخ، لازلت أنظف نفسي من قذارة الأزهر. فالقذارة المعنوية انعكست على القذارة المادية. ويقول أحمد ربيع: النظافة عند المصريين، وهم يوصف له أن النظافة لم تنل من المصريين العناية الكافية، وقد رتبت الأمم الشرقية، ما كانش ياما بقى كانت العرب والعروبة وبتاع، كمول الشرق، وقد رتبت الأمم الشرقية في النظافة، فكان الأتراك أولا، ثم اللبنانيون والسوريون، ثم المصريون، ثم الإيرانيون، ثم الهنود. يعني ده الترتيب اللي كان موجود على أيام. لكن يعني لمجرد الانصاف نذكر بقى ان القذاره الدينيه لم تكن مقصوره على يعني الصوفيه او السنيين الى اخره، يعني عن المحمديين، بل كانت ايضا منتشره بين المسيحيين. ما هو كلها طبعا يعبدون الرجس من الاوثان ويقولون قول الزور. فالمؤرخ ابن ايبك الصفدي في موسوعته الوافي في الوفيات اللي هي 30 جزء ذكر ترجمة للقبطي سعد بن السديد المتوفى 695، وكان صاحب جهل، وعند موته أحضروا له الجواهر والعطور فأعرض عنها. عايزين يشمموه عطور وبتاع، لهم لا. وأشار إلى خادمه وأسر عليه أن يحضر له حقا مغلقا، فأحضره الخادم إليه، فأخذ يستنشقه تبركا إلى أن مات. وبعد موته سألوا الخادم عما كان في ذلك الحق، فقال لهم: اسمع بقى النص، إن فيه شعرة من است، يعني مؤخرة، يعني من است الراهب الفلاني الذي كان له كذا سنة وسنة ما لمس الماء ولا قاربه. يعني شعرة من لا مؤاخذة بتاعت الراهب الفلاني اللي عمره ما غسل لا مؤاخذة. ده الوافي بالوفيات الجزء التاسع 45 46. رفع الطوطاوي في يعني في عهد محمد علي ذهب إلى فرنسا يحمل في داخله الثقافة المصرية الوسخة، فأدهشته نظافة الفرنسيين، فقال: ومما يستحسن في طبائع الفرنج حب النظافة الظاهرية، فإن جميع ما ابتلى الله سبحانه وتعالى به قبط مصر من الوخم والوسخ أعطاه للفرنج من النظافة ولو على سطح البحر، فإن أهل المركب التي كنا فيها يحافظون على تنظيفها وذهاب الوسخ منها ما أمكن، مع أن النظافة من الإيمان وليس عندهم منه ذرة. يعني مش عند الفرنسيس ذرة على رأيه. ومع ما عند الفرنسيس بالنظافة الغربية بالنسبة لبلدنا، فإنهم لا يعدون أنفسهم من الأمم الكثيرة العناية بالنظافة، ومن الأمم من هي كثيرة الاتساخ وكثيرة القمل، بل تجد بعض أناسها يأكلون القمل ولا يبالون. الطهطاوي طبعا هنا متعصب ضد النصارى، وناسي ان المحمديين كانوا ايضا في نفس الموضوع في القذارة. الطهطاوي يكرر مقارنة بين نظافة الفرنسيين وقذارة الأقباط، وقال: وما يمدح بالفرنسية نظافة بيوتهم من سائر الأوساخ، وإن كانت بالنسبة إلى بيوت الفلمنك كلا شيء، فإن أهل الفلمنك اللي يقصد بها الجماعة اللي هم يعني الشمال الغربي من أوروبا، يعني فإنها أشد جميع الأمم نظافة ظاهرية، كما أن أهل مصر كانوا أيضا أعظم أهل الدنيا نظافة، ولم يقلدهم ذراريهم هم القبطة أو الأقباط في ذلك. ده تخليص الإبريز في تلخيص باريس الجزء الأول 106 ل 107 الجزء الثاني 102 199. هنا بيشير إلى أن مصر في الفراعنة كانت نظيفة جدا، ثم بعد ذلك يعني اتسخت كما ذكرنا من قبل. بهذا ننهي هذه الحلقات الموجعة عن القذارة واتخاذها دينا. أهلا وسهلا بكم،
لا تنسوا المشاركة أحبتي بشير ولايك، وعليكم السلام.